متابعينا الاوفياء، مرحبا بكم في محلات جلال الديكور. فيديو تاع اليوم حيكون مميز. خالتي مدام، امي الحبيبة الغاليه، خالتي العزيزه، خالتي مدام، جدتي الحنونه، عمتي الانيقه. دخول بريق تاع تاي، ربي يبارك، من كل الاشكال والانواع. ما كانش اللي تقول لي ما عندكمش الاختيارات. اليوم راح تدوخي في الاختيارات خالتي العزيزه. شوفي ربي يبارك ما شاء الله، عندك هذه الجهه، عندك هذه الجهه، هذه كامل برقوات تاع تاي. كبداية نبداكم بهذا الموديل، ربي يبارك ما شاء الله، انيقه جميله، درنا لها سعر جد رائع وجميل، واللي السعر تاعهم 180. خيري اللي يعجبك. كاين بريق كيما هكا، تشوفي خالتي مدام بالغطاء حطب، كاين اللي يجي انيق كيما هكا باللون الذهبي، يعني ربي يبارك ما شاء الله. كاين اللي يجي مشكل كيما هكا، وكاين اللي يجي simple، كل واحد واش يحتاج، كل واحد واش يبغي. مثلا simple كيما هكا، شوفي ربي يبارك ما شاء الله. كاين اللي يجي كيما هكا، تشوفي مخدوم كيما هكا، ربي يبارك ما شاء الله. وعندك اللي يجي كيما هكذا، يعني على حساب الديكور اللي حبيتي خالتي مدام راه متوفر البريق. عندنا في اللون العسلي واللي هو هذا، وعندنا الشفاف باللون الذهبي. هذا كامل بقداه ب 180. شوفي ربي يبارك ما شاء الله، حله رائعة جميلة انيقه، متوفرة في محلات جلال للديكور المتواجدة في مدينة عين مليله. ركزي خالتي معايا، هذا هو الحجم الكبير، دوك نديكم تشوفوا الصغير. هذا قلنا ب 180، دوك نزيد نديكم تشوفوا الحجم الصغير تاعو وتشوفوا ال différence اللي بيناتهم. هذا خالتي العزيزة ملي كان يدير 225 قلبناه يدير 150، صولديناه ب 150. ملي كان يدير 225 اليوم يدير ب 150. هذا الصغير وهذا الكبير، ها هو الفرق بيناتهم. هذا يدير 180، هذا 150. كل واحد واش يحتاج، كل واحد واش يبغي. زيد على ذاك الموديلات اللي كانوا يديروا 225 قلبناهم كامل ب 150 في solde، ها 150. نعطيكم معلومة فقط، كاين يجي ذراع في النحاس وكاين يجي زجاجي، كل واحد واش يختار هكا باش النقطة هذه تشوفوها وتلاحظوها. عندنا موديل ليكس حاجة مليحة كيما هذا، هاوليك شوفي ربي يبارك ما شاء الله. صولديناه ملي كاين 320 250، فيه شكلين مختلفين انيقين جميلين. هاوليك شوفي ربي يبارك ما شاء الله، برقوات تاع تاي هايلين. الموديل الثاني اللي كان يدير 250 اليوم يدير 180. شوفي ربي يبارك ما شاء الله، خير اللي يعجبك 180 الف. اضافه الى ذلك الموديل اللي كان يدير 250 الف هذا اليوم راه يدير 180 الف. شوفي ربي يبارك ما شاء الله 180. اما بالنسبة للحجم اللي كبير اللي كان يدير 290 راه يدير 220 الف. برقوات تاي solde متوفرين في محلاتنا. اللي يحتاج حجم كبير الموديلات كيما راك تشوفي هذو كامل صولدينا فيهم، السومه تاعها نقصي 100,000. هذا السومه تاعو اللي نعطيوها نقصي 100,000. كانت على 320 يولي 220، كانت 420 يولي 320، على حساب الموديل خالتي مدام. ربي يبارك ما شاء الله، انيق جميل ورائع. برقوات تاي solde متوفرة في محلاتنا متواجدة في مدينة عين مليله بالضبط مقابلين بازار علي بابا. حبيتي تنسقي الكيسان، يعني كيما راكي تشوفي عندنا بزاف les modèles تنسقي كل تدي complet كاين عندنا. هذا ايضا زدنا وفرناه في محلاتنا ب solde 270 الف، ربي يبارك ما شاء الله. وعندنا هذا الموديل الانيق الجميل ايضا متوفر في محلاتنا. السعر تاعو خالتي مدام solde 350 الف، 350، وانت درتي برقوات احجام كبيرة. امهاتي الحبيبات الغاليات العزيزات ركزوا معايا، البريق كامل لله هنايا هذا اللي شفتوه في بداية الفيديو 180 و les modèles كامل solde. مرحبا بكم، نقول لكم شكرا حسن المتابعة، دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.